عظمة الله لا يعلمها إلا هو، ولكن الله جل في علاه يدلنا على عظمته بقدر ما تتسع له العقول، وإلا فإن عظمة الله لا يحيط بها ولا يعلمها إلا هو سبحانه وتعالى. وقد عرفنا الله بتعظيمه وعظمته. أسمعتم ماذا قرأ الإمام؟ هل تأملت في القرآن الكريم؟ هل نظرت بالآيات الباهرات؟ ترى عظمة الرب جل جلاله، ترى الربوبية كاملة، وسبحانه في علاه، سبحانه في علاه. نعم، كأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. من هو الله؟ الله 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 هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو القدير، هو اللطيف، هو الخبير، هو السميع، هو البصير، هو النصير، هو القريب، هو المجيب، هو الرقيب، هو الحسيب، هو القوي، هو الشهيد، هو الحميد، هو المجيد، هو المحيط، هو الحفيظ، هو الحق المبين، هو القهار، هو الخلاق، هو الفتاح، هو الودود، هو الغفور، هو الرؤوف، هو الشكور، هو المتعال، هو المستعان، هو الوهاب، هو الخبير، هو الوارث، هو الولي، هو القائم، هو القادر، هو الغالب، هو القائم، هو البر، هو الحافظ، هو المليك، هو المقتدر، هو الوكيل، هو الكفيل، هو الكافي، هو الأكرم، هو الرزاق، هو ذو القوة المتين، هو غافر الذنب، هو قابل التوب، هو الملك جل جلاله. لا إله إلا الله، ذلكم الله. لو أن أشجار البلاد جميعها الأقلام تكتبها بكل بنان، والبحر تلقى فيه 7 أبحر لكتابة الأسماء كل زمان نفدت، ولم تنفد بها كلماته، ليس الكلام من الإله بفاني. إن عظمة الله لا يعلمها إلا هو،